شلون تنجح بمادة اللغة العربية للسادس الابتدائي وانت طالب خارجي سادس ابتدائي دفعة 2026؟ قبل لا نبلش، اتمنى منك تشارك هذا المقطع وتعلق وتنشر هذا الفيديو حتى نستمر وياكم اكثر واكثر. واذا تحبون نكمل وياكم بهذا الشكل وبهذا النمط، اتمنى منك تشارك هذا المقطع وتعلق حتى بقية الطلبة يستفادون. واللي بعده ما ماخذ موشحاتنا دفعة 2026 هو الخسران، لان موشحاتنا مضمونة، اوراقها قليلة، مقسمة، مرتبة، ملونة، تضمن نجاحك وتضمن لك الدرجات العالية لدفعة 2026. اللي حاب يحجز عليها يراسلنا على رقم الواتساب الظاهر أمامكم، توصل لك الموشحات لحد باب البيت بسعر جدا مناسب، عليها خصومات لفترة محدودة وتنتهي. يلا نبدأ. أول شيء لازم نعرف التقسيمات بالتمهيدي والوزاري حتى الطالب يفتهم شلون يدرس. القواعد 50 عليها، والمحفوظات عليها 20، والإنشاء عليه 30. يعني إذا تدور بس نجاح، تقدر تضبط بس المحفوظات والإنشاء تنجح، زائد شوية من القواعد. طيب، نجي أول شيء على القواعد. شنو هي أهم المواضيع المكررة اللي تجي كل امتحان، سواء تمهيدي أو وزاري؟ ذن المواضيع الأربعة هن أهم المواضيع اللي عندكم بالكتاب وتكون مكررة، اللي هي النكرة والمعرفة والمبتدأ والخبر وكان وأخواتها، وعندك جمع مذكر السالم وجمع مؤنث السالم. ذني إذا ضبطتهن أنت أخذت نص نجاحك بالقواعد، يعني تقريبا 25 درجة. أما بالنسبة للمحفوظات عليها 20 درجة، فعندك أهم المحفوظات اللي إن شاء الله راح تيجي وحدة من عندهن، اللي هي الإمام علي وأبو بكر، وتحفظ أي قصيدة لأي شاعر موجودة عندك بالكتاب. ذني أهم القصائد عليهن 20 درجة، يعني تقريبا نص نجاحك بذني ثلاث نقاط. أما بالنسبة للإنشاء، فعندك الإنشاءات مقسمة إلى قسمين: القسم الأول اللي هي الإنشاءات الموجودة عندك بالكتاب، والقسم الثاني اللي هي الإنشاءات اللي ما موجودة عندك بالكتاب. نجي على الموجودة عندك بالكتاب، اللي هي يوم لا أنساه، ونشرة جدارية، وحديقة مدرسية، والصديق، ومصايب بلادنا، ودجلة والفرات، وعلم بلادي، وبغداد. ذني الموجودة عندك بالكتاب المهمة. أما بالنسبة اللي ما موجودة عندك بالكتاب، اللي هو العلم والعمل والأخلاق والتواضع والأم. ذني الإنشاءات تقدر تاخذ عنهن فكرة أو عنهن شلون يجن بالامتحان بشكل نمط، حتى من يجنك وحدة من عندهن تعرف شلون تعبر إن شاء الله عن الإنشاء وتضمن درجة حلوة بالامتحان. طلاب، إذا تحبون نكمل وياكم بهذا الشكل، ارفع هذا الفيديو من خلال التعليقات بالصلاة على النبي أو كلمة تم حتى نستمر وياكم ونكمل بقية المواد. وايضا اللي بعده ما حاجز على موشحاتنا دفعه 2026 خليه يحجز، فقط يراسلنا على رقم الواتساب الظاهر امامكم. الموشحات توصلك لحد باب البيت، عليها خصومات لفترة محدودة، سارع بالحجز لأن الكميات جدا محدودة، وأيضا تضمن نجاحك إن شاء الله 100%. أي سؤال عندك نزله بالتعليقات، مكملين وياكم أول بأول. تحياتنا لكم، أستاذ علي محمد. وأيضا عندنا دورات إلكترونية على نفس رقم الواتساب. في أمان الله.